الهندسة الصوتية والتوزيع الزينبي محمد. ابو عبيد ما رخصتك حبيبي، كفو احبنك. اي خير يسمونه، خير يسمونه مثل راشد بحر، خير يسمونه مثل راشد بحر، خير يسمونه مثل راشد بحر، وابو يسمونه مثل راجي يمه، وادر يسمونه مثل راشد بحر، وابو يسمونه. طيرة البستان تفتر عن النسر، او القطايط عذربت بمشيرها. اي برايش اديهم، وهو مو ياهو يجي ينشد علم، يا حميد يا ابن مجبر، وهو مو ياهو يجي ينشد علم. شلون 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 شلون، اي فرق بالدكتور ويراعي الغلم. وراي انا اللي مسويهم، انا اللي مسويهم، علي طقونك، انا اللي مسويهم، علي طقونك، انا اللي مسويهم. الهندسة الصوتية والتوزيع الزينبي محمد. برايش الحل مضغوطين من عندش كثر، يا هم الحل مضغوطين من عندش كثر، والله ما تسوون من عندي ظفر. اي والله ما تسوون من عندي ظفر. وراي وانا اللي مسويها، علي طقونك، انا اللي مسويها، علي طقونك، انا اللي مسويها، علي طقونك، انا اللي مسويها. هاي عدواني ترى تعرفوني، كفو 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 كفو، إيه، هاي عدواني ترى تعرفوني، ما احكي شيء المؤلي تدروني، انا ابوي زين علمني الحكي، وعلي من نكتب شعر تشبع بكي، ويا ابويا انا المرياني ما تقدروني، خاب انا المرياني، يقدروني، خاب انا المرياني، يقدروني. اي وصلونا، اي وصلونا. حصريا من المهندس محمد الزينبي والمنتج علي الهايل. هاي قطعنا يسوون على انا من الشيوخ تعرفني الدواوي، نعم على كويضم انا من الشيوخ وتعرف الدواوي، ويا وقت خلى الشماتة بظهره يحجون ابويا، وتلاقينا من كونك زلمة، لاقينا من كونك زلمة، تلاقينا من كونك زلمة، لاقينا من كونك زلمة، تلاقينا من كونك زلمة. وعلي مسحك هالشرايك اسمع بالميدان وتعرفوني، كفو كفو، انا المريان ما تقدروني، نعم انا اللي مسويهم علي طقونك، انا اللي مسويهم، علي طقونك، انا اللي مسويهم، علي طقونك، انا اللي مسويهم، انا اللي مسويهم. يا ابو كياني الرجابي يا زهير يا بعد امي، انا اللي مسويهم علي طقونك، انا اللي مسويهم. الهندسة الصوتية والتوزيع الزينبي محمد. يا ابو خشم يا اخويا انفد واسمعني، الايطالي انا العالي والعالي بالسمه، ويا اصير الرطب يا حوادر بالسمه، على راسي يا قويضم ويا وياي ابد ما عيد يا حميد بالسمه، ويا ها ها، يجي واحد خيلتي عين بيه، ويا انا اللي مسويهم على طقونه، انا اللي مسويهم، على طقونه، انا اللي مسويهم، على طقونه، انا اللي مسويهم، على طقونه، انا اللي مسويهم. الهندسة الصوتية والتوزيع الزينبي محمد.